السلام عليكم ومرحبا بكم في الدرس 11 من سلسلة الفريم ورك لارافيل 5. في هذا الدرس ان شاء الله غادي نحاولوا نطرقوا لو موديول و لا جيستيون دي فاليداسيون في لارافيل 5. كما سبق لنا طرقنا في الدرس السابق لا جيستيون دي فورمولير وكنا شفنا فيه الفورم بولدر كيفاش يمكن لينا بيان سور نجينيريو ان فورمولير. كنا درنا دوز انبوت او لا تروز انبوت. لو بروميي انبوت هو التايتل والبودي اي لو بوتون سبميت. وكذلك كنا طرقنا لونغوجيسترومون ديال ان ارتيكل. Le problème اللي كنا طحنا فيه هو la possibilité d'enregistrer un article vide. يعني شنو المعنى ديالها؟ يعني بلا ما نديرو un titre ولا un body ونكليك على un nouveau article تيتونغوجيسترا لينا un article vide. وهذا c'est un grand problème. Pour éviter هذا البروبليم هذا خاصنا ضروري ما نطرقو لا validation. وغادي تشوفوا القوة د la validation في لارافيل 5 والسهولة ديالها. دونك على بركة الله. اول حاجه غادي نديرو هو اننا غادي نمشيو لانفيت دو كوموند ديالنا ونتبوزيسيوناو في لو دوسيي اولا في لو باكيج ديالنا. ما عليكم الا ديرو بي اتش بي artisan make. نحاولو نديرو لا جينيراسيون ديال ان ريكويست. نشوفو اون كلاس ريكويست ا كوا سير. دونك make request دو بوين request. من بعد make دو بوين request غادي نديرو لو نو ديال الريكويست ديالنا ولا لا كلاس ديالنا. غادي نسميها انا create. لو نون ديال لو موديول اللي خدام عليه هو article articles request. كليكون sur entrée. ها هي الكلاس ديالنا تونغيسترات افيك سوكسي. غادي نحاولو نمشيو نشوفها. نلقاوها بيان سور في ال HTTP. غتلقاو ان دوسيي سميتو requests. ها هي create articles request.php. نحلوها غادي نلقاو فيها دو فونكسيون. لا فونكسيون authorize اللي تترتورني false او true نديرو ليها true ومن بعد غادي نشرحو اكوا سير هاد لا فونكسيون. وكاينه لا فونكسيون rules اولا لي ريغل. اوكي دابا غادي نحاولو نطبقو لهاد لي ريغل اللي غنديرو هنايا على لو فورمولير ديالنا اولا على لي شون اللي كاينين في الفورمولير ديالنا. في الفورمولير كاينين دو شون، كاين التايتل تيتر وكاين البودي. دونك باش نابليكيو هاد لي ريغل على هاد لي شون خاصنا ضروري نعرفو لاتريبيو نيم شنو مكتوب فيه. وبالتالي خاصنا ضروري نمشيو لو فورمولير اللي كاين في لا فيو create blade.php اللي كاين في لو دوسيي resources views وفي لو دوسيي articles كاين واحد لا فيو سميتها create.blade.php. هذا هو لو فورمولير ديالنا وهذا هو الانبوت الاول اللي فيه لو تيتر وهذا الانبوت اللي هو على الشكل ديال text area اللي السميه ديالو ولا لاتريبيو نيم سميتو contenu ماشي بودي. اوكي البودي هو الليبيلي اللي كاين في اللابيل. دونك خاصكم ضروري ما تبازاو على لاتريبيو نيم اللي كاينين في هذوك لي شون. عندنا كونتوني وعندنا تيتر. دونك ما علينا الا نمشيو ل create article request.php اولا هاد لا كلاس هادي ونمشيو rules ونديرو لي ريغل ديالنا. لا بروميير ريغل غادي نطبقوها على لو شون تيتر. تيتر خاصو ضروري ما يكون required يكون obligatoire. required la même chose pour le contenu. غادي يكون obligatoire required. اوكي دونك غادي نحاولوا باش نطبقوا هاد الريكويست اولا هاد لا فاليداسيون. خاصنا ضروري نمشيو لو كونترولور المسؤول على لا جيستيون دي زارتيكل وغادي نمشيو لونغيسترومون ولا لا ميثود كي نو بيرمي d'enregistrer un article et après avant l'enregistrement خاصنا ضروري ما نطبقوا لا فاليداسيون. باش نطبقوا لا فاليداسيون خاصنا ندوزوها كوم ان ارغيومون في لا فونكسيون ستور اللي هي مسؤوله على لونغيسترومون ديال ان نوفو ارتيكل. اذا غادي نانجيكتي هنايا لا كلاس اللي هي مسؤوله على لا فاليداسيون فورمولير ديالنا اللي هي هذه create articles request. ندير لها كوبي كولي وغادي نانجيكتيها هنايا في ستور وغادي نكري منها ان اوبجي نسميه باغ اكزومبل انايا في لوكا ديالي request. اوكي ولكن باش نستعمل هاد لا كلاس هادي خاصني ضروري ما نانجيكتيها هنايا في لي نيم سبيس. غادي ندير يوز اب كاينه في لو دوسي اب في لو دوسي http
ouvre le dossier HTTP requests et le nom de la classe هو هذا ما نساوش البوان فيرغول. دونك غادي نحاول دابا نهبط نرجع لا فونكسيون ولا لا ميثود ريكويست وما غادي نديرو باقي حتى شي حاجه. غادي نحاولو دابا نمشيو لو فورمولير ديالنا نديرو ريفريش لو فورمولير ونكليكي على نوفو ارتيكل. كما تلاحظوا معايا بان لو فورمولير ديالنا ما تي انفوييش وما تي سبميتيش لي زانفورماسيون اللي كاينين في الفورمولير، يعني ما تي انغيستري ان نوفو ارتيكل فيد. علاش؟ لان لو تيتر خاوي و لو بودي كذلك، وبالتالي تي ابليكي لا فاليداسيون. دونك ديرو ان اكزامبل دابا، نديرو ان اكزامبل 3 باغ اكزامبل ولا 5 ونديرو هنايا الوغيم ابسون نشوفو واش غاي انغيستري ولا لا. لاحظوا معايا دابا من درنا لونغيسترومون ولا درنا عمرنا لو تايتل ودرنا لو بودي انغيسترينا لو نوفو ارتيكل، ولكن باقي عندنا ان بروبليم هو ان لوتيليزاتور خصنا نعلمو نقولو ليه بان راه بوغ انغيستري ان نوفو ارتيكل il faut d'abord il faut saisir le title, le titre et le body parce que ce sont des champs obligatoires. Donc باش نديرو هاد القضيه هادي سي سامبل، ما علينا الا نمشيو للفيو اللي فيها لو فورمولير ديالنا اللي غادي تكون في resources views في لو دوسي articles create.blade.php، وغادي نحاولو نجيو هنايا باغ اكزومبل هنا في هاد لومبلاسمون هذا غنديرو ان ميساج ديرور. غادي نحاولو نديرو اون ليست باش نافيشيو لي زيرور اللي ديالنا. دونك لي نديرو هنايا واحد فور اتش، نديرو فور اتش. اللي ما فهمش هادشي اللي تنكتب دابا هذا تيتسمى الموتور دو تومبليت بليد، يرجع لي فيديو بريسيدون ديال السلسله ديال لارافيل 5 وغيلقى فيها بيان سور لي ديتاي. دونك هاد لي زيرور هادو تيجيو في واحد لا فاريابل سو فورم دوبجي سميتو errors فيها لا كلاس all. دونك غادي ندوزوها لواحد variable نسميها باغ اكزومبل ان ميساج ديرور ولا ميساج اللي بغيتو. غديرو هنا and for each and for each، وهنايا وسط لا ليست غادي ديرو لافيشاج بيان سور ديال ليرور اللي هو يكون في لا فاريابل ميساج. دونك غادي نحاولو دابا نافيشيو هاد لي ميساج ديرور. كليكون سور نوفو ارتيكل. لاحظوا معايا ها هما لي ميساج ديرور. alors the title field is required, the content field is required. دونك نحاولوا نديرو شويه الاستيتيك، ندخلوا فيه شويه بوستراب تويتر. دونك نابليكي دي كلاس في ديال بوستراب تويتر باش يبان لكم داكشي بيان كولوري. دونك نحاولوا نديرو هنا واحد لا كونديسيون if اللي هي غتكون errors count est supérieur que 0. alors il a كانوا دي زيرور يعني او موان كاين اون ايرور يتافيش ليا لو بوت كود، سينو ما يتافيشاش. دونك غنديرو اند if. دونك غادي نحاولو نرجعو دابا للفورمولير ديالنا ونديرو هنايا ريفريش لا باج اي ابخي نكليكي على نوفو ارتيكل ونشوفو واش غادي تافيشا لينا لو بوت كود ديالنا. فوالا كما تلاحظوا معايا لي زيرور ولا لي شون اللي هما ريكوايرد هما بهاد الطريقه اللي تيتافيشاو وبيان كولوريزي. استعملنا دي كلاس بوستراب تويتر. اللي ما تعرفش بوستراب تويتر ما عليه الا يمشي لجيت بوستراب تويتر عن طريق هاد الرابط هذا getbootstrap.com وغيلقى بيان سور كاع لي كلاس اللي تنستعملو في الجيت بوستراب. كوم تيتر دانفورماسيون الجيت بوستراب تويتر هو واحد لو فريم ورك كوتي سي اس اس، دونك باش تيسهل لنا لانتيغراسيون ديال لي باج اتش تي ام ال. بون فريمون واحد لوتي انكونتورنابل، وتنصحكم انكم تحاولوا تقراو شويه البوستراب تويتر، وان شاء الله بحول الله نقدر ندير لكم اون سلسله اون سيري هي ديال بوستراب تويتر من أ حتى لزد باذن الله. بيان سور الا كان التجاوب ديالكم وكانت التشجيعات ديالكم باذن الله. اللي خاصكم تعرفوا هو ان ما كاينينش غير هاد لي رولز اولا هاد لي ريغل
par exemple le required اللي هو obligatoire. دابا انا درت لكم un petit exemple. دابا supposons بغينا نزيدو d'autres règles appliquيهم على التايتل. par exemple le nombre minimum ديال les caractères يكون au minimum 5 وما يكونش au max وما يكونش supérieur que par exemple 70. ok. يعني يمكن لكم تابليكو بليزيور ريغل على هاد لي شون اللي كاينين عندنا في الفورمولير. كيفاش يمكن لينا نعرفوا هاد لي ريغل؟ ما عليكم الا تمشيو الدوكيومونطاسيون ديال لارافيل، تمشيو لا ديرنيير فيرسيون اللي هي دابا جوسكا مانون هي 5.1 وغتلقاو بليزيور ريغل كاينين بزاف منهم. accepted active URL واش سي ان URL ولا لا، واش هذاك لو شون ولا داكشي اللي كتبتي في لو شون سي ان ايميل ولا لا، واش يمكن لك بيان سور يمكن لك تابليكي دي كونديسيون على لو شون ديالك، يمكن لك تفيريفي لو سايز، واش سي ان كود اللي هو جيزون لو ماكس اللي هو تنديرو دابا، واش سي ان تيب دو فيشي ولا لا، واش ايماج ولا ماشي ايماج، واش داكشي اللي كتبتي سي ان اي بي، واش انتيجر ولا نمبر ولا. يمكن لك تابليكي بليزيور ريغل. كل ريغل هنايا عندكم في الدوكيومونطاسيون تعطيكم دي زيكزامبل وتعطيكم بيان سور لا ديسكريبسيون على لا ريغل. يعني كلشي موجود في البوستراب اولا باردون في لارافيل. انا عطيتكم غير لو مينيموم بوسيبل باش تحاولوا تفهموا اكوا سير هادشي هذا. نحاولوا نشوفوا هادشي دابا اللي ابليكيت ديال لو مينيموم 5 يدير لو ماكسيموم 70. غادي ندير هنا ريفريش وغادي نكليكي على سبميت ديال فورمولير فيد. فوالا غادي نحاول دابا نكتب هنايا باغ اكزومبل غير 3 كاركتير في لو تيتر. نورمالمون شنو قال ليا the title must be at least 5 characters، يعني au minimum خاص يكون عندك 5 ديال لي كاركتير في التيتر pour l'accepter. دونك الا درت فريمون 5 نشوف غادي يعطيني. دونك غيفاليدي ليا لو بروميير شون. par contre le deuxième champ ديال البودي اولا ديال لو كونتوني تيقول ليا is required obligatoire. une fois نكتب ليه par exemple شي حاجه غادي يدوز bien sûr le nouveau article. دابا لا ماجوريتي ديال الناس اللي هما متبعين معايا بيان سور في السلسله وسورتو في هاد لا فيديو هادي، شحال من واحد غيطرح واحد السؤال ديال لا لونغ يوتيليزي هنايا. علاش تعطينا بيان سور لي ميساج ديرور اون اونغلي و بار ديفو كاينين دي ميساج ديرور اون اونغلي، مي راه يمكن ليكم بيرسوناليزيو هاد لي ميساج ديرور تو سامبلومون باش نفهمو كومون بو لو بيرسوناليزي ولا كاستمايز. غادي نمشيو واحد الدوسيي سميتو config. ووسط الدوسيي config غنلقاو ان فيشي سميتو app.php غتكليكيو عليه. من بعد غادي تهبطوا واحد شويه لتحت غادي تلقاو واحد دو فاريابل لوكال اللي فيها ان وفي كاينه الفال باك لوكال سي سميتها on on يعني اون انجلي. هاد اون هذا هو لو دوسيي اللي فيه ان فيشي ريسبونسابل ولا مسؤول على هاد لي لي ميساج ديرور ان انجلي. دونك فين غنلقاو نمشيو ريسورسز غادي نمشيو واحد لو دوسي سميتو لونغ وغنلقاو هاد لو دوسي سميتو اون. هاد باجيناسيون باسورد ما نهضروش عليهم دابا، اللي تيهمنا دابا هو الفاليداسيون بوان بي اش بي. الا حلينا الفاليداسيون بوان بي اش بي تنلاحظوا فيه كاع لي ريغل اللي كاينين هنا ولي ميساج كي كوريسبون. منهم لو ميساج ديرور اللي هو required، ها هو فيه دو بوان اتريبيوت field is required. هذا هو لو ميساج اللي تيتافيش علينا اوتوماتيكمون تيبدل هاد دو بوان اتريبيوت بلو نيم او لاتريبيو نيم ديال لو شون اللي ابليكينا عليه لا ريغل required. اوكي دونك حنا باش نردو هادشي بلا لونغ فرونسيز ما علينا الا نمشيو نديبلوكيو هذاك لو دوسي اون. غادي نسميو باغ اكزومبل اف ار. انا درت هاد لوكا هذا ديجا. غادي نحاول انجيكتي فين غنانجيكتي في لو دوسيي resources long غنانجيكتي ان نوفو دوسيي سميتو اف ار. وسطو درت بيان سور باجيناسيون باسورد ومنهم الفاليداسيون اللي غادي نحاولو نبدلو فيها. هاد الفاليداسيون جيت انا في لو شون اولا في لا ريغل required درت خليت دو بوان اتريبيوت باش يريكوبيري لو نيم ديال ديال لاتريبيو نيم ديال لو شون
appliquer les required ou درت ليها est requis tout simplement que le champ فلاني est requis. Donc باش نابليكي bien sûr هاد les nouveaux messages d'erreur غادي نرجع ل app.php ديال الباكيج ديالنا وبلاصه ال ان غادي ندير سميت لو دوسي ديالنا جديد اللي هو fr tout simplement ou tout simplement دابا غادي نحاول نرجع لو فورمulaire ديالنا ودابا نكليك على submit وغادي bien sûr un message d'erreur en français titre est requis et contenu est requis. سيرنا الدرس ديال اليوم sur la validation Laravel 5 a été terminé. نتمنى تكونوا استفدتوا مزيان من هذا الدرس هذا. الى استفدتوا وعجبكم الدرس ما عليكم الا ديروا لايك بيان سور وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم باش تعمل فائده باذن الله وما تنساوش انكم تابوناو في لاشين باش يوصلكم الجديد ديالنا. كان معكم محمد ابراهيم والسلام عليكم في درس جديد ان شاء الله من سلسله الفريم وورك لارافيل 5.